السلام، أنا نسمة. مرحبا بكم من جديد في قصة من القصص المتتبعات ديالي. أنا لينا، عندي 17 عام، تخرجت من الثانوية ودفعت للجامعة والحمد لله تقبلت فيها، ولكن كانت في مدينة من غير المدينة اللي ساكنة فيها وخاصني ضروري نسافر ونعيش بوحدي. ولكن الحمد لله كانوا معايا جوج ديال البنات من نفس المدينة، وحدة سميتها سارة وحدة سميتها رهف، قبلوا حتى هما في نفس الجامعة وخا ماشي نفس التخصص. قررنا نسافروا كاملين ونمشيو للجامعة، وكلنا تقبلنا في السكن الجامعي، وكنا حنا بثلاثة في غرفة وحدة ومعانا واحد البنت ما كنعرفوهاش. قدينا الامور ديالنا وبدينا كنقراو في الجامعة. من بعد واحد الايام قليلة فقت في الصباح بكري باش نمشي للمكتبة، حيت واحد الاستاذ طلب منا نقراو واحد الكتاب ونلخصوه. مشيت بكري باش نلقاها خاوية ونقلب على خاطري. وصلت للمكتبة وفعلا لقيتها خاوية.